السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى يا ربي نلقاكم هاد la vidéo نتوما بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد، فيديو جديد، غادي نشارك معكم واحد الخبزة او واحد la tarte معمره باي حشوه عندكم. صراحة كتجي زوينة بزاف وتنفع في ال goûter، في العشاء اللي موالف، خفيفة للعشاء. صراحة كتجي زوينه. نهار ان شاء الله كي كنتي تشاركا غير la tarte زعما مالحه خبزه المهم تصبح انت السهر دغيا توجد قيمتها كيدنخ باش تزانت فيديو كمل، تزانت الطريقة، المقادير، تكتشفوا الوصفة وتمني خاك تعجب. اذا بسم الله على بركة الله. في واحد ال bol عندي 300 غرام ديال الطحين، معلقه صغيرة خميره حبيبات عامره، معلقه صغيرة ديال سنيده وشوية ملحة ونخلطهم. اذا كيجن bol غايدايس 300 غرام نوان، يعني 4 قصان شي حاجه. تغنجي مزيان تعمص الخميره مع المعجونه، خميره نغروم. تغنجي مزيان نسوكا سنيده، شوية نمرح نخلط. لو خنتي خاصنا نوخ اشمرا تمجاج اوراق ازيس ندهن العجينة مرمى كمرخ. غادي نضيف واحد بياض البيض والصفر غادي نخليه باش ندهن به منين نسالي la tarte. وغادي نضيف 2 معالق ديال زيت الزيتون. الا بغيتو ديروا معلقه الزبدة ولا 2 معالق ديال زيت المائدة اختياري، ولكن بزيت الزيتون كتجي حسن. خاصني خنيط غنجاين زيت الزيتون. صافي خلط مليح. روح انتي الجمعة سو يحمى ازشخ العجينة تقيم تاضب اسغطيخ هاد الشخات مسن. غادي نجمع العجينة بالحليب دافي ونخلي العجينة تكون مرخوفه، تكون طرية، ما تكونش قاصحه. نغطيها ونخليها تخمر وندوزو دابا للحشو. عندي هنا واحد رابعه ديال صدر الدجاج مقطع مكعبات صغار، لا مقطع طويل ورقيق، وجوج بصلات مشلضين، جوج قريعات محكوكين في الحكاكه الغليظه، وجوج خيزوات محكوكين في الحكاكه الغليظه، وشوية الزيتون. غاري الحشوه اجنا ربع نصدر ويازيد قص julienne دزيرة زداد اجنا قرعات زي زيزاوين حك ديك الحكاكه يوزوان نين خيزوتين حك نتعاود ديك الحكاكه يوزوان نين تبصرين قص مشلضين مربعات مزيانه، شوية الزيتون. هذا بخرج المقلاة هذا زيت الزيتون نخ كنت مقصد خلطة زيت تشمرات زيت الزيتون. هذا يسكغ سذرنين ويازيض هذا يسننغ هذه قلة مليح هذه هو دايس ولكن نستقم بوامان. غادي نجيب واحد المقله غادي ندير فيها زيت الزيتون. بغيتو تخلطوا مع زيت المائدة تخلطوا. ندير داك الدجاج، داك صدر الدجاج يتقلى ويطيب، ولكن ما ديروش الماء. في واحد المقله اخرى غادي ندير شوية الزيت وداك الخضرة اللي عندي كاملة وشوية الملحة. قاد وخرج مقلة النغني غادي نسكر خضرة ني غاي كلشي شوية زيت الزيتون، شوية الملح. صافي نكخا دوان واش نتكخبو ما نحلي لان الخضرة خوني ومان. صافي تدوان مليح توا تبسط توا الخضار. صافي نخليهم يطيبوا ولكن بدون اضافه الماء. راكم عارفين خضرة راه كتطلق الماء. ها نتوما منين طابت غادي نضيف عليهم واحد العلبة صغيرة ديال les champignons مقطعه صغيرة مكعبات، وجوج فلفلات، وحده حمراء وحده خضراء، مشويين منقيين ومقطعين مكعبات صغار. وميوانا نخاسن نان فرفرينا إيش نطمع ربح إيش تزكواخ مش شوي خسنت نقي خسنت قصخت وربعات مزيانين. ذي جنعو البان les champignons البواطان les champignons مزيان البواطاني قسنت مكعبات مزيانين. صفي خص زكوامان les champignons ني ساخن مليح زكواماني قسخت وربعات مزيانين. انو خاص صدرني نو يازيض ني سننخ امختوارنت كلشي. صافي تخلط وضفت داك صدر الدجاج اللي طاب وكنخلط كلشي. وغادي نضيف واحد معلقه ديال la sauce مطيشه ولا مطيشه د الحك. انا هنا درت، انا كانت عندي la sauce ديال بيتزا، صراحة كتجي بها زوينة، وانتم ديروا اللي عندكم. انا خاصني نتغنجايت مطيشه ني نقدو حني ني la sauce طوماطيش انشي غير غاري شي حاجة la sauce بيتزا شطاي. صافي كيخت الزيت صراحة تستصبح عند الطاس la sauce بيتزا ثانية سجن المذاق. واحد شوية ديال صلصه الصوجا، شوية الزيتون مقطع دوائر. انا خاص عاود شويتين صلصه الصوجا، شوية الزيتون. زيتون قص الدوائر. اموخ كنت نيخ الحشوه اختياري من غا كنت نشقيخ من غاي ما راكم حلي الكرومب تقسم الزاد الطاس الشرائح الزاد يتزدا سبحان الله انت. وشوية د الحار، انا درت غير نص معلقه صغيره، غير شويه، اختياري اللي كيبغي الحار. واحد معلقه ديال معلقه صغيرة عامرة سكينجبير. المهم العطريه انا ما غاديش نكثر العطريه، لان العطريه راه كتحيد الجهد الخضرة. صافي ونخلطو مزيان ونضيف التحميره، شوية التحميره، شوية سكينجبير، شوية التحميره. كما قلت لكم الخضرة اللي عندكم، وشوية د الخرقوم، غير شوية، ما تكتروش العطريه. صراحة كتجي زوينة بزاف، نتمنى تجربوها. وشوية قزبر حبوب. واحد معلقه صغيرة ديال la moutarde، انا خاص شي حاجة نقزبر حبوب، شوية ونيه وراغ ديال الخرقوم منورة، التحميره، سكينجبير، اش نتقنجيطها مزيان la moutarde. مروقاكم شي la moutarde كما الحامض مصير قسمتها مزيان خايمت. الا ما عندكمش la moutarde ديروا الحامض مصير قردو صغير ولا طحنوه. صافي نخلطو مزيان داك الخضرة ونردها فوق العافية، غير يندمج داك تندمج داك العطريه مع داك الخضار، ما كملناش شي 2 دقائق هكاك. ونضيف 2 فرماجات غادي يذوبوا غير في السخونيه، نحيدها من العافية ونضيف داك 2 فرماجات. صافي غندير تاع الخير عافيت غير باش تندمج خضار وغنتي تيتكسخ خاصها نخنيت فرماجات هنا تفسنت غير كير عيناتني. صافي ثانيتين كي سخونة وصافي كي هنا كي خاصني عاد حماده ويغد العجينة ني ضرققت قسم كي خناين كويرات اجن كويرات تاع مزيار وتكي تسوخت كي ال moule la tarte كنيت اي moule غا كنت هنايا عندي جو خديت العجينة ودرت بها 2 كويرات، واحد الكويره راني فرشتها ال moule، ديروا اي moule عندكم. انا العجينة طلقتها رقيقه ووحده فرشتها فوق الورق وغادي نزوقها ندير لها اشرطه، هذه هي اللي غادي نغطي بها. والعجينه ويسناين فرشت الورق باش تكسي خاص كي غاس الاشرطة، زوقت الاشرطة. صافي ملي فرشت داك العجينة رقيقه كما قلت لكم، دابا راه كنفرش فوق منها داك الحشوه. الحشوه ما خصش يكون فيها الماء نهائيا، خليوها حتى تنشف من الماء، الا شكيتو فيها الماء ديروها في الصفايه. صافي كنغطيها بداك العجينة. صراحة عجباتني هنا، عجبتني فاش غطيتها لان بداك الاشرطة، ولكن بقيت معاها بشوية بشوية حتى قديتها. ها نتوما كما كتبان لكم تعذبايت محنا يومي سكي العجينة ني صدارع ما شقي مخاكي شوي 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 شويت حتى الميت عذرخ. ها قطع مختوارات غير شوية نصبا وصافي، غير ذهننتيناتني العجينة سوان وصافي باش ترسق. صافي كنجيب داك الفرشيط وكنزوقها من الجناب تا غادا فاش تزوقت خير الزيسان كتبان بحال la tarte. صراحة اصلا هي la tarte مالحة. ونزوقها من الفوق باصفار البيض مخلط مع شوية د الحليب. صافي دهنخت صوره غنيت مجاتش يخلطك شويتين وشفاي، دخلتها الفران تا طابت وتحمرات وخرجتها من الفران. وداك هذاك الخاويات راني رشيت فوق منهم الفرماج محكوك غير في السخون تا خرجتها من الفران، ما رديتهاش الفران كيدوب داك الفرماج غير في السخونيه وصافي. صافي وملي تتصفخ زكوفاران تتعاد تحمى عما غاس الخاويات نيس الفرماج محكوك. صافي في سيامني غير كيرحموني وصافي. هانتوما كما كيبان لكم الصراحة كتجي زوينة بزاف، نتمنى تجربوها وتردوا عليا في التعاليق. ما تنساونيش من التعاليق الزوينة ديالكم و les likes عافاكم، ديروا j'aime عافاكم. نتمنى تابونا في القناة ديالي الى عجبكم الفيديو. والى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله، في امان الله ورعايته، مع السلامه.